بسم الله الرحمن الرحيم. السادة والسيدات الأفاضل متابعي قناتي كل جديد حول العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الطريقة الأفضل لإطعام القطط الأيتام أو اللي هم بدون أم؟ الفيديو ده بعرف الناس إن لو مثلا حد لقى قطط زي كده يعني يهتم بيها ازاي أو يعمل ازاي. أنا حاولت بشتى الطرق يعني إن أنا أحاول أأكلهم. الفيديو ده بقول للناس ازاي ممكن تأكل القطط دي اللي هي صغيرة، لأن مفيش ليها أم ومش بتعرف تاكل، حتى مش بتعرف ترضع اللبن لوحدها. لقيت اديهم اللبن الاول بسرنجة، لقيت ان السرنجة هتجرح بقهم من الحركة، يعني لان هم بيتحركوا زي ما حضراتكم شايفين كده. فجبت لهم زي دي كده حاجة بتاعت قطرة، عبوة قطرة كده. حاولت ان انا الاقي لهم اي حاجة اللي هي مثلا تكون ليها سن كده مدبب يقدروا يشربوا بيه او يرضعوا بيه زي ما حضراتكم شايفين كده. ايه المشاكل اللي واجهتني مع القطط اللي هي الايتام دي واتصرفت معاهم ازاي؟ اهلا بحضراتكم في قناتي كل جديد حول العالم. بحاول امسكها من الجزء اللي هو عند رقبتها كده، ده افضل مكان ممكن القطة تتمسك منه بكل سهولة ويبقى فيه تحكم كامل فيها. يعني اي زيادة من اللبن بتنزل على جسمها بمسحها زي ما حضراتكم شايفين، وبالراحة جدا بحاول اديها بتاعة القطرة دي. وانا طبعا بعبيها لبن عن طريق السرنجة، يعني بملاها بالسرنجة وبحاول ان انا اديها بالراحة جدا، لان طبعا هم اجسامهم حساسة جدا وصغيرين جدا. طبعا مش بعرف طبعا الكمية اللي هم بيحتاجوها، بس بحاول بقدر الامكان ان انا ما اضغطش عليهم بزيادة شوية. ولو زاد اللبن او وقع على جسمهم بمسحه باي قطعة قماش كده، لان هي القطة نفسها بتتحرك غصب عني، فمش بعرف امسكها كويس لانها صغيرة جدا زي ما حضراتكم شايفين. حطيت لهم سجادة صغيرة كده وبيتحركوا عليها. انا حجزت عليهم بالكرتون كده زي ما حضراتكم شايفين تحت كده، على اساس بس ما يخرجوش بره يجوا تحت اي حاجة او كده يحصل لهم مشكلة. بعمل تبادل في الاكل بينهم على اساس ان ما يبقاش الكمية مرة واحدة تتعب بطنهم يعني او معدتهم او كده. كل واحدة بديها شوية على ما ترتاح، ثواني كده على ما التانية تاخد جزء من اللبن يعني ترتاح شوية، فبدي للتانية. وبرضو الزيادة اللي بتزيد لان هم بيتحركوا من ايدي فما بقدرش يكون في تحكم كامل، بالتالي بمسحه كده زي ما حضراتكم شايفين. الرضاعة عليهم بحاول ان انا اضغط بدرجة بسيطة جدا على العبوة دي علشان ان اللبن ينزل لهم بسهولة، وهم اصلا بيمتصوا اللبن يعني بالوضع ده افضل كتير جدا جدا من وضع السرنجة زي ما كنت بديهم الاول. طبعا كل واحدة بتاخد جزء كده ترضع وتبقى مرتاحة. شوفوا بقى حضراتكم بعد ما كلوا بيلعبوا بقى مع بعض شوية كده او بيتحركوا، كبروا شوية وما شاء الله يعني بقوا شكلهم افضل وتحسن وضعهم الصحي يمكن اكتر. بوري حضراتكم ان هم ازاي لما الناس بتهتم بيهم او كده ممكن ربنا يكرم يعني ويعيشوا ويبقوا كويسين. انا ما كنتش متوقع بصراحة في الاول خالص ان القطط دي هتقدر تعيش او ان انا هقدر اساعدها يعني ان هي تقاوم شوية، لان طبعا مفيش ام ومفيش اكل. هم بقى يا عيني بيلعبوا مع بعض كده، ودايما وقت النوم يبقوا حاضنين بعضهم بشكل غريب. بحس فيهم باليتم فعلا كانهم مثلا زي البني ادمين اللي هم الاطفال اليتامى بدون ام، ودي حاجه بتحزن جدا يعني. بصوا حضراتكم كده هتلاقوهم بيدوروا على بعض في اي وقت كده وبيروحوا لبعضهم، حتى لو بعدوا شويه عن بعض في لحظات زي كده بيرجعوا جري لبعض على طول، يقربوا لبعضهم. بيحسوا بالامان قوي ان هم يكونوا قريبين من بعض ولامسين بعض بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. هما بيحاولوا يخرجوا من اي مكان، يعني هو بقوا دلوقتي بيمشوا بسهولة شوية وبيتحركوا بسهولة زي ما حضراتكم شايفين كده. شكلهم كيوت خالص وسبحان الله يعني، والله حاجة كويسة جدا وبتخلي نفسية الانسان كويسة ومرتاحة، ان يعني الواحد بيحاول يساعد على الاقل حيوانات ضعيفة بالشكل ده.
بقوا يتحركوا كويس جدا، حتى رجليهم كانت ضعيفة خالص. الوقت مع الكام يوم اللي هم بدأوا ياكلوا فيهم وكده بقوا يتحركوا أفضل كتير. البيضة دي طبعا بتتحرك أسهل وهي جسمها أقوى شوية من الصفرة الصغيرة دي. بس هم طبعا هم في سن واحد يعني زي بعض بالظبط، بس دي بتاكل أكتر شوية سبحان الله، والصغيرة دي يعني شقية جدا جدا وبتعافر بصعوبة جدا في وقت الأكل. طبعا هم ضوافرهم كبيرة بشكل برضو غريب ويخربشوا جدا، بس بحاول يعني بقدر الإمكان إني أتلاشى يعني ده، أو أمسكهم من إيديهم وقت ما بياكلوا أو كده. بصوا حضراتكم بيلعبوا مع بعض بشكل غريب سبحان الله. بصراحة والله حاجة كده من عند الله سبحان الله، يعني بيحبوا جدا يكونوا قريبين من بعض. ووقت النوم هم طبعا معظم وقتهم نوم، بياكلوا وبيناموا بشكل كبير بوقت كبير جدا من الوقت يعني او من وقتهم. لما يجوعوا طبعا مش بلاحق عليهم على صوتهم، يعني ان بيصحوني ساعات من النوم والله علشان ان هم ياكلوا او كده. وحاجه كده من عند الله سبحانه وتعالى، يعني الرحمه بتتوضع في قلوب الناس يعني للحيوانات اللي هي زي كده. فأتمنى من كل واحد يلاقي حاجة أو حيوانات زي دي يعني يعطف عليها أو يساعدها في الحياة. زي ما بقول لحضراتكم كده، ازاي اقدر اطعم القطط اللي هي يتيمة الام مش معاها ام. طبعا انا تعبت في الاول خالص معاهم، لان طبعا القطط دي صغيرة جدا وبتحاول ترضع بصعوبة. شوفوا حضراتكم، مجرد باجي اعمل لها اكلها اللي هي العبوة بتاعت القطرة دي، عاملة زي الببرونة كده، بس هي مفضلة ليهم لأن ليها بوز صغير كده بارز بيقدروا يستعملوه زي ما حضراتكم شايفين كأنها بترضع من الأم. فدي كانت طريقة كويسة جدا. في البداية خالص حاولت أطعمهم أو أرضعهم بسرنجة بدون سن طبعا زي ما كان في مقدمة الفيديو، لكن بصراحة الموضوع الأفضل إن نلاقي أي طريقة لإطعام القطط دي. بصوا حضراتكم بترضع وهي منسجمة جدا جدا. العبوة دي مرنة شوية، فيها مرونة كده، ممكن أضغط عليها فيوصل لها اللبن عن طريقها مرتاح شوية، وهي تفضلها كأنها زي رضاعة الأم بالظبط بالنسبة لها، وبتبقى مستمتعة جدا في الوقت اللي هو زي كده. يعني بحاول بقدر الامكان اسيطر عليها بقدر الامكان ان هي مثلا ما تتحركش او كده علشان تقدر ترضع وهي مرتاحة. حاولت اشوف مثلا حاجة طرية شوية، لكن لقيت ان الببرونة العادية بتاعت الاطفال او البيبيهات الصغيرة ما تنفعش لان كبيرة شوية عليهم، لان دول صغيرين خالص بقهم صغير يعني. دي السرنجة اللي حاولت ان انا اديها بيها اللبن او كده، لكن بصراحة صعبة جدا ومتعبة ليها للقطط يعني. ممكن بتعور او ممكن تجرح بقهم او حاجة، لكن انا حاولت بيها في البداية، ولما لقيتها مش ناجحة بما فيه الكفاية غيرت الوضع خالص وبقيت اديهم اللبن بالاسلوب ده كده بطريقة اللي هي الببرونة الصغيرة دي. بيشربوا وهم مرتاحين ومبسوطين جدا زي ما حضراتكم شايفين، بيكونوا زي ما هم مستمتعين يعني كأنهم زي الأطفال كده وهم بيرضعوا. طبعا كمان بيظهر بالنسبة لي قد ايه هم اكتفوا او لا. طبعا ارضاعهم عن طريق السرنجة ممكن ما بقدرش احدد كفاية هل هم خدوا كفايتهم او لا، فممكن اديهم بزيادة شوية. حاول بقدر الامكان اديهم لكفايتهم وان هم يستكفوا من الاكل. هم طبعا بياخدوا كفايتهم وبيبعدوا نفسهم عن الاكل، فبعرف خلاص ان هم يعني استكفوا من الاكل يعني وكده. طبعا كل ما بيكبروا شويه كل ما اكلتهم بتزيد اكتر شويه، وكبروا ما شاء الله وبقوا زي ما حضراتكم شايفين كده كبار. دي الصغيره شويه اللي هي ضعيفه شويه بس شقيه جدا. شوفوا حضراتكم لما باجي ارضعها او اطعمها بالسرنجه بتبقى صعبه جدا الامور، وبخاف عليهم بصراحه ان هم يعني تجرح بقهم او كده، لكن هي بتحاول
يعني تتشاقى كده او تبعد عن السرنجة او حاجة. ممكن لما بتكون جعانة بتعمل كده، بتحاول بتبقى زي ايه، عندها سرعة كبيرة قوي، محتاجة الاكل بسرعة قوي يعني. لكن لما بديها بالقطارة دي او باللي هي بتاعت عبوة القطرة دي، بتاكل وهي منسجمة ومرتاحة كويس. علشان كده انا قلت اعمل الفيديو ده عشان الناس بس ممكن تستفيد من الوضع ده، وتعرف ان لو في عندها قطة صغيرة زي كده ممكن الارضاع بتاع القطط ده بالكيفية دي، بكيفية اللي هو العبوة مثلا بتاعت القطرة دي، او بببرونة صغيرة بتاعت الاطفال. لكن الببرونة مشكلة ان هي مش هتقدر تاخدها ببقها، فهتبقى صعبة عليها شوية لان بقهم صغير جدا، وبصراحة يعني في صعوبة جدا لتوصيل الأكل اليوم. يعني شوفوا حضراتكم بترضع وهي منسجمة شوية كده، ومنظرها يعني براءة سبحان الله يعني. يعني اللي يلاقي حاجة زي كده، دول لو كانوا مثلا في الشارع ما كانوش هيقدروا يعيشوا خالص، لأن هم كده دلوقتي يعني بقالهم مثلا حوالي اسبوعين او 3 عندي. بحاول بقدر الامكان اوفر لهم يعني الراحه شويه. لكن طبعا لو كانوا في الشارع مين كان هيرضع او مين كان هيجيب اكل او يعمل؟ هم مش هيعرفوا ياكلوا اصلا، لان هم حتى الان بحاول اعلمهم او اعودهم ان هم ياكلوا لوحدهم، حتى احط لهم اللبن في اي حاجه كده، لكن مش بيعرفوا لان هم لسه صغيرين ما يقدروش يعتمدوا على نفسهم حتى في الاكل. فبقول للناس يعني اللي يلاقي حاجة زي كده يساعدها، علشان برضو حرام علينا. وحاجة برضو اللي هي يعني ايه بتشغل الناس والله، وبتكون حاجة كده بتدي هدوء نفس وراحة وطمأنينة كده للإنسان ان هو بيعمل مثلا عمل خير او كده. فبقول يعني الناس تحاول بقدر امكانها لو لقوا حاجة زي كده يقدروا يساعدوهم او يقدموا لهم المساعدة، وكل ده لوجه الله سبحانه وتعالى. أرجو أن الفيديو يفيد الناس بأي معلومة، وإن شاء الله نلتقي في فيديوهات قادمة بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.